بر پیکر او کنون بخوانیم همه الصلاة. اقامه نماز بر پیکر ولی امر مسلمین جهان، قائد عظیم الشأن، مجاهد شهید حضرت آیت الله امام سید علی حسینی خامنه‌ای به امامت حضرت استاد جناب حاج سید مصطفی حسینی خامنه‌ای. من تقاضا دارم همه بزرگواران که صدای این مراسم رو میشنوند، حضرت آقا بسیار تأکید داشتن که همه نماز رو بخوانند. خواهش میکنم سکوت رو رعایت بفرمایید تا صدای امام جماعت به گوش همه برسد و ذکر رو همه تکرار کنند. الصلاة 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 الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك شهيدا وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم احشره مع من كان يتولاه مع محمد وآل محمد وأبعده عمن كان يتبرأ منه. اللهم إنه كان وليا مرشدا وكان من الذين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون في الله لومة لائم وكان سلما لمن سالم الحق وحربا لمن حارب الحق وكان وليا لمن والى الحق وعدوا لمن عاد الحق. اللهم تقبله جميع ذلك منه بفضلك بأفضل قبولك. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر.
رحم الله من قرأ فاتحة مع الصلوات